طب صلوا على النبي كده بقى يا جماعة، وتعالوا نشوف الحجر ده اللي خلاني عرفته، الجذوع اللي باينة خارج الحجر دي. شايفين ده تقريبا كده حجر سليماني. نشيله بقى كده ونحطه في مكان ونرش عليه مية. ما شاء الله، شايفين يا جماعة سليماني تحفة، نور احمر، ما شاء الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. عيون ودواير وداودي والسليماني وكل الجمال الرباني في الحجر ده. ما شاء الله، ما شاء الله، لا قوة الا بالله. شايفين باين طبعا جمال الحجر. شايفين يا جماعة، احنا بنتعب ونروح الصحراء علشان الجمال ده يا جماعة. يلا نكمل رحلتنا. وبرضو اللي هيشوف الحجر ده من هنا بتاعه، بس اللي هياخدها سكرين وهيعمل عليها علامة وهيبعتها لي من هنا كده بالظبط قبل ما اتحرك. تمام، نروح بقى للحجر ونشوفه عامل ايه ده. شايفين يا جماعة عامل ازاي في الشمس، منورة الحجر جامد، مخليه لونه احمر من كل الاتجاهات. ما شاء الله، حتة جميلة تستاهل ان انا اقول لكم اللي هيلاقيها ياخدها. لو ما كانتش تستاهل وانا شايفها ما تستاهلش ما كنتش قلت كده يا جماعة. تيجي بقى ايه، نطلعها ونرش عليها مية. ما شاء الله، الله اكبر. تحفة تحفة تحفة. شايفين يا جماعة، في ضوء الشمس، ما شاء الله عليها وعلى الجذوع اللي فيها. يلا نكمل. هي مكسورة من هنا بس جميلة طبعا. يلا نكمل الرحلة بتاعتنا. كده بقت واضحة يا جماعة اكتر. يلا نكمل رحلتنا. وشايف برضو حتة منورة اهي، ننزل عليها شوية نطلعها كده على الحجر ونرش عليها بقى مية. حتة كرنيلي تحفة طبعا زي ما انتم شايفين. الله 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 الله، حاجة خواجاتي دي بقى، ما شاء الله. العروق دي والرسومات دي فكرتني بالخاتم، نفس العروق والجذوع اللي في الخاتم اللي انا لابسه. شايفين يا جماعة، حاجة ما شاء الله يعني. شايفين عاملين ازاي، تحفة. يلا نكمل. بصوا كده يا جماعة، انا لسه كنت مطلع الحجر من هنا ويدوبك ماشي وشلت الحجر، رحت رشقت المفك ده عند الحجر دوت علشان ما يضيعش مني. شايفين، انا متوقع يا جماعة ان هو حجر حلو، لو ما طلعش بقى حلو فسامحوني. نطلعه كده مع بعضينا ونقول بسم الله. مكسور، مكسور بس حلو ما شاء الله. الهواية يا جماعة غير ان انا اروح اشتري الاحجار، عشان تبقوا واخدين بالكم ان الواحد هاوي، غير ان انا اروح اشتري احجار. قوة الحرارة والجو زي ما انتم فاهمين وشايفين. ده اخر حجر هصوره واخر الحلقة ان شاء الله.
مجموعة الأحجار كلها اللي أنا لقيتها هصورها مع بعض. وبصوا الحجر الكرنيلي ده تحفة، ما شاء الله، أحمر كله بالكامل. يا رب يكون واضح. يلا بينا نكمل رحلتنا. وادي يا جماعة مجموعة الأحجار اللي جمعناها النهاردة. نرش بقى مية ونوريكم الحلويات اللي احنا جبناها النهاردة من الصحراء. ما شاء الله، دي الحاجات الجامبو ودي الحاجات الصغيرة اللي بتخش في السبح. شايفين يا جماعة؟ نبتدي كده بسم الله ما شاء الله بالحتة دي. كله طبعا جميل الحمد لله، ربنا رضانا النهاردة. وادي سليماني وحاجات كرنيلي بجذوع ما شاء الله. الحتة دي تحفة برضو، منورة طبعا بالكامل، بس القشرة بصوا بقى كده يا جماعة معايا. في حتة صغيرة جدا لفتت نظري، يعني من بصوا كده الحتة دي من أحلى العقيق اللي أنا جبته من وجهة نظري يعني. شايفين عاملة ازاي يا جماعة؟ ما شاء الله تحفة. مجموعة جميلة ما شاء الله من العقيق الكرنيلي والعقيق السليماني. شايفين القطعة دي؟ قطعة مميزة. في بقى مفاجأة والله خفت عليها تقع، شلتها في جيبي يا جماعة، مكسورة، بس حاجة نادرة ان هي تيجي تاني. شايفين من هنا عاملة ازاي؟ كل ده طبعا كرنيلي، دي كرنيلي ودي كرنيلي ودي كرنيلي. بصوا بقى دي كده، شايفين من هنا عاملة ازاي؟ سبحان الله على الرسمة اللي داخل الحجر. اللي يقدر يقول لي الرسمة دي ايه يكتب لي يا جماعة. شايفين؟ يا رب تكون واضحة بس. سبحان الله، يعني حاسس ان هي شجرة، عيل صغير رافع ايده. سبحان الله. ونقلب الحجر تبقى عين، مش عارف الرسمة ايه الصراحة، ليها كذا شكل سبحان الله. اكتبوا لي يا جماعة، اللي يشوفها بصورة معينة يكتب لي هي ايه بالظبط، عين ولا حد رافع ايده ولا طفل صغير ولا ايه بالظبط. دي من الحتت طبعا المميزة اللي انا جبتها. جبنا بفضل الله كام حتة مميزين النهاردة، زي دي برضو. حتة زي دي برضو مميزة جدا، نرش عليها مية. طبعا انا مرضتش اصور حجر حجر يا جماعة علشان الحرارة. شايفين عاملة ازاي؟ كل ده كرنيل يا جماعة. الحمد لله زي ما انتم ما شايفين، ربنا اكرمنا النهاردة باحجار تحفة. طبعا دي خشب متحجر، انا ساند بيها بس كده الشنطة. ودي بقى الحجر ده بيبقى ساعات بيبقى جواه مواضيع يا جماعة.
هي دي عقيق، بس القشرة بتاعته جامدة جدا، واللي فاهم في الأحجار يبقى عارف حاجة زي كده كويس. دي بعد ما تتشق هنشوف فيها ايه. ما شاء الله ربنا أكرمنا، وأشوفكم في رحلة جديدة من قلب الصحراء يا جماعة. زي ما حضراتكم كده ما شايفين، مفيش هنا ولا بيوت ولا أي حاجة خالص. احنا بنقطع كيلوهات الأمطار علشان نروح نبحث عن العقيق المصري والأحجار الكريمة والشبه كريمة، وبنقطع مسافات جامدة جدا، ولا في بيوت جنبينا ولا في حاجة، علشان الناس فاكرانا بنروح نصور في أماكن قريبة. مش كل الناس يا جماعة بتصور في أماكن قريبة طبعا. وأشوفكم على خير.